اوكي، ازاي بقى تظبط الفوليوم او مستوى الصوت بتاع الساوند افكتس بتاعتك بحيث ان هي ما تكونش عاليه او واطيه؟ بص انا هديك كده سر يعني من خبرتي، يعني ان احسن او المتوسط الصوت المناسب هو اصلا انت الصوت عندك على اليوتيوب مثلا بتتكلم -3 -5 لحد -6 مثلا، ايه الصوت مش واطي كصوت كميوزك مثلا، او اللي هو المين فويس مثلا لو في فويس اوفر. فانت بتعمل ايه؟ بتجيب الساوند افكتس بتاعك، بتبص كده هتلاقي هنا على الجنب في بريمير بيقول لك الفوليوم، هو بيقول لك مستوى الصوت قد ايه بالظبط. ممكن بقى تعمل ايه قبل اصلا ما تحط في التايم لاين؟ انت هتسلكت كل الساوند افكتس، حلو، جي، تيجي عند اخر واحده تحت تخلي -12 بحيث ان هو يخلي لك العالي واطي والواطي عالي، فاهم؟ هو مش بيقلل الرقم، هو بيوصل كله للرقم اللي انت حددته ده.